انا حميد المهداوي ما كنعتبرش المغرب دولة قوية. لاحظوا كاين فرق، ماشي دولة هزيلة وهي ليست بدولة قوية. A few moments later. راه قلتها البارح وما نبقاش نعاودها باش ما يقولكش راه المغرب دولة قوية، شي استقرار والامن ارتاحوا. راه ماشي كنقول هادشي، راه امنت انا بالدولة قوية. اذا ما كاينش موجب الخوف. علاش هاد الملاير، علاش هاد الناس، هاد السلطات المغربية استثمرت في كره القدم الشعبية في خلفيات سياسية؟ وانا باقي كنتاسف، بعض الناس كانوا كيبخصوا الكره. لا، شكون مول هاد الفلسفة؟ اي منطق؟ وعباد الله، والناس خصها مستشفى، خصها مدرسه، خصها طريق، خصها كذا، خصها كذا، ما كاين باس نعطيوك كره باي خلفية. شحال ربحوا معاك؟ شنو زعما واش تما غتنصهر الوطنية ولا غنتوجهوا شي اتجاه زعما، ولا غنلهيو عباد الله زعما، ولا غنحولوا الكره المغربية افيون ديال المغاربة؟ راه ما حققه اسود الاطلس من مكاسب سياسية راه والله لا حصر له. لماذا تانفيستات الفلوس في كره القدم تحديدا؟ ما هي الخلفيات السياسية؟ دابا اليوم خصنا نفتحوا نقاش. حنا عندنا السبيطارات، عندنا مشاكل، عندنا الهجرة، الناس كيهاجروا لبرا، عندنا المغاربة 5 المليون مساكن خدامين برا مغربين على وليداتهم وعلى كذا، عندنا المعطلين، عندنا الاساتذة المتعاقدين، عندنا المشاكل الاجتماعية، عندنا قطاع السياحة وكل العصا. علاش قلت لكم اخوتي المغاربة وراه ما كناش كنهضروا فابور؟ وعلاش المغاربة حنا دولة يعني عندنا مشاكل وعندنا السبيطارات، وخصنا جامعات وخصنا الشغل عباد الله، علاش هاد الملاير كنعطيوها لهاد الكره؟ شكون اللي اولى بالاستثمار؟ واش الجامعة والمستشفى والمرافق العمومية او لا كره القدم؟ اولى مكاسب وثمار المنتخب هو هاد الشيء اللي جا فيه البلاغ ديال الجامعة الملكية لكرة القدم، وطبعا اللي هو ترجمه لموقف الدولة، لان الجامعة ما تقدرش تاخذ موقف ما تمشيش تشارك الا ما كانش موقف ديال الدولة، وترجمته الجامعة. على اي تحية حتى السي فوزي القشع في هذا المستوى، برافو ليه، لاننا حنا كما قلنا لكم في مناسبة سابقه راه اليوم آن الاوان اولا لابعاد القجع بالدرجة الاولى، لا علاقة له بكره القدم، وثانيا لا يكفي ابعاده، مساءلته. واخيرا اصبحنا ضمن الاربعة الكبار في العالم. باش ما نتحاسبوش معكم دابا اليوم عباد الله، السي القجع، واليوم واش علاقتك بالكرة؟ باقي كنعاودها لك، اش علاقتك انت بالكرة؟ لعبتي في شي كره؟ لعبتي في شي نادي؟ لعبتي في شي منتخب؟ قريتي على شي كره؟ عندك شي تصور على الكره؟ عندك شي نظرية؟ عندك شي اطروحة على الكره؟ عندك شي تصور على الكره؟ دزتي في شي نوادي دولية؟ قريتي في شي مدارس كروية؟ اش علاقتك بكره القدم؟ غير اول سؤال، شنو علاقة القجع بكره القدم؟ شكون جابو؟ ببساطة من حقنا نرفعوا راسنا عالي والحمد لله.